السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نديرو الكوريكسيون ديال ليكزامان ديال الفيسكاليتي سيسيون نورمال ديال 2018 2019 بروف المادي ديال لافاك ديال اكادير، ونبداو على بركة الله. بالنسبة لهاد الكوريكسيون ماشي الكوريكسيون ديال البروف، انما اجتهاد نحاول نعطيكم واحد الكوريكسيون ديال هاد لي كيسيون ونعطيكم ليكسبليكاسيون ديال كل كيسيون. يعني ماشي بالضرورة يكون جواب صحيح 100%. يعني اي واحد عنده شي ملاحظه شي حاجه ما فهمهاش يقدر يحط الكيسيون لتحت ونناقشوا لا كيسيون ديالو. سامارش. نبداو باول كيسيون اللي هو parmi سي تاكس لوكال لكن ne sont pas payés au trésor. يعني شنو هما لي تاكس هنايا؟ لا ليكيداسيون ديالهم واللي كنديروا لا ليكيداسيون يعني كنحسبوهم فين كنخلصوهم، واش كنخلصوهم ديريكت لو تريزور ولا لا. الوحيد اللي كنخلصوه هنايا ديريكتومون لو تريزور هو لا تاكس دابيتاسيون، يعني الضريبه على السكن. بالنسبه لليكيداسيون شكون اللي كتحسبها نيت لو تريزور بوبليك، وكيصيفط لك واحد البرا كتجيك حتى للدار وكتمشي كتخلص في لو تريزور بوبليك. سامارش. لي زوتر تاكس، لا تاكس ديال البواسون وديال السيجور وديال التيران نون باتي هما دي تاكس اللي ما كيتخلصوش ديريكت لو تريزور بوبليك. سامارش. بالنسبه للكيسيون الثاني هو لو كا فاش كنديروا لا ريغولاريزاسيون ديال لي تي في. اللي كنهضر على لا ريغولاريزاسيون ديال تي في يعني هو كترجع للدوله واحد التي في اللي ديجا درتي لها لا ديديكسيون، يعني ديجا حيدتها في واحد الشهر ولا في واحد لو تريمستر وخاصك ترجعها للدوله. اشنو هما لي كا اللي كندير فيهم هاد لا ريغولاريزاسيون؟ عندنا لا ديسباريسيون نون جوستيفي دو بيان، يعني شركه شريتي واحد لو بيان، هذاك لو بيان حيدتي تي في يعني درتي لا ريكوبيراسيون ديال تي في اللي خلصتيها في هاد لو بيان. ابري هذاك لو بيان مشى وقعت لي واحد لا ديسباريسيون نون جوستيفي ما عرفناش فين مشى، يعني هنا كترجع للدوله ديك التيفيا اللي حيدتيها، يعني كدير واحد لا ريغولاريزاسيون. الكا ديال لو سيسيون دون ايموبيليزاسيون كتشي واحد لو كا، كتشي واحد لو موبيليزاسيون خاص دوز عندك مثلا 5 سنين ولا 10 سنين على حسب لا لوا دي فينانس. هاد 5 سنين ولا 10 سنين الا ما كملاتش عندك لي موبيليزاسيون هاد المده خاصك ترد واحد لو بارتي ديال لو تي في اللي هي ديجا ديدوي. ولو كا ديال لا فارياسيون دو بروطا دو ديدكسيون هادي راه باينه. سا مارش. بالنسبه لا فاكتور افوار ايتابليسمون دون فاكتور افوار، يعني شكون اللي كيدير هنا لا فاكتور افوار؟ انت اللي كدير. شكون اللي كيدير نورمالمون في لو مارشي الفاكتور افوار؟ واش الكليان ولا الفورنيسور؟ الفورنيسور. ولا كنتي فورنيسور يعني ما كنهضروش على التي في ديدكتيبل. سا مارش. بالنسبه للكيستيون الثالث اشنو هما لي فاكتور اللي كيخليو يكون عندنا لو باتوار؟ انا ملي كنهضروا على الباتوار كنهضروا على لي كا ديال لو رومبورسمون ديال لو تي في، يعني كريدي تي في كدير ليه لو رومبورسمون. هنا كاينات تلقاهم في الكور ديالكم باينين. كاين عندك ا و دي. ا لا ديفيرونس دو طو دو لا تي في او لا فيبليس دو لا فالور اجوتي، يعني الفرق ما بين تي في لو طو ديال لو تي في اكزيجيبل لي ديدكتيبل ولا الفيبليس ديال لا فالور اجوتي، يعني ما كتكرييش واحد لا فالور اجوتي. سامر غتلقاوهم في الكور ديالكم. بالنسبه للكيستيون 4 كيستيون باين عطاكم لي شيفر دافير باش تقدروا تحسبوا لا بروطا دو ديدكسيون. كما كنعرفوا باش نحسبوا البروطا دو ديدكسيون ديال 2017 خاصنا لي دوني ديال 2016، يعني خاصنا لي دوني ديال 2016 باش نحسبوا لا تي في لا بروطا عفوا ديال 2017. ولا بغينا نحسبوا لا بروطا ديال 2018 خاصنا لي دوني ديال 2017. متفقين؟ سامر. هنا عطانا ان هاد لانتربريز الفا عندها ساجوتي بارسيلمون على تي في او طو دو 20% وكدير ودارت هاد لي زوبيراسيون في 2016. دارت واحد لو شيفر دافير اور تاكس اللي هما ريبارتي انسي: فوند سوميز على تي في 1,500,000 درهم، فوند رياليزي اون سسبونسيون دو لا تي في. بالنسبه لهاد سسبونسيون دو لا تي في هو واحد نقدر نقول مشكل. علاش؟ حيت الاكثر كيخلط ما بين لا سسبونسيون دو لا تي في و ليكزوناسيون افيك دروا ديدكسيون. ملي كنقول اكزوناسيون افيك دروا ديدكسيون بحال ليكسبور كيبيع على برا سون تي في وعنده الحق يسترجع لا تي في على لي زاشا. وهاد لي هادو اللي كيديروا ليكسبور يقدر يمشي لدار الضرائب كيشد واحد لا تيستاسيون اللي هي لا تيستاسيون دو سسبونسيون دو لا تي في. يعني هو ملي كيبغي يشري كيشري بلا تي في، كيشري بلا تي في.
شنو هو كيشري بلا تي في؟ كيمشي الفورنيسور كيقول له عنده واحد لاتيستاسيون دو سسبونسيون دو تي في وكيعطي لا فاكتور بالمونطون اور تاكس، كيعطي لا فاكتور بالمونطون اور تاكس. العكس ديال الاكزوناسيون فيك دروا ديدكسيون هي باللي كنبيع على برا في اكسبور سون تي في وعندي الحق نسترجع على تي في على لي زاشا، سا مارش. وهما بجوج كيكونوا الفوق، سوا تي في سوا ليكزوناسيون فيك دروا ديدكسيون سوا سسبونسيون دو تي في كيكونوا الفوق وكنردوهم يكون عندهم واحد لا تي في. بالنسبه للا سسبونسيون تي في نورمالمون ما كايناش فيها تي في، ولكن كنحسب واحد لا تي في اللي كتسمى تي في فيكتيف، تي في فيكتيف سا مارش. هي والشيفر دافير اكزونوري فيك دوا ديدكسيون. ملي كنقول اكزونوري يعني راه ما فيش ديجا تي في، ولكن حنا كنحسبوها كتسمى تي في فيكتيف. ما كايناش ولكن كنحسبوها. يعني باش نحسبوا هادشي كنحطوا الفوق لي زوبيراسيون اللي هما اوبليغاتوارمون امبوزابل بلس اكزوناسيون افيك دروا ديدكسيون بلس اون سسبونسيون تي في وكنضرب هادشي كله فوا 1.2. المهم 1 لوطون. لوطون هنا هو 20% يعني 1.2. لتحت كيكون عندي لي زوبيراسيون اكزونوري سون دروا ديدكسيون و لي زوبيراسيون اللي هما اور شون دابليكاسيون، واللي عندي شي حاجه نون كورونس ما كندخلهاش في الحساب، سا مارش. يعني هنا هاد المونطو ديال اللي هو اوبليغاتوارمون امبوزابل كنحطو هنا وكنضربو فوا 1.2، يعني كنردو هذا اور تاكس كنردو تي تي سي. لي فوند اكزونوري اون سسبونسيون تي في كنردوهم حتى هما تي تي سي. وكناخد هاد المونطو كنحطو لتحت كنزيد ليه هاد سون دروا ديدكسيون وكنزيد ليه لوكاسيون دو لوكال نو اللي كتعتبر واحد لوبيراسيون اللي هي اور شون دابليكاسيون، سا مارش. كنحسب كنلقى 90%. 90% ما كاينش عندي في لي شوا، يعني اوكان ريبونس، سا مارش. بالنسبه لكيستيون 5 هنا فين تقوى بالاكثريه في هاد ليكزامان، حيت ملي حسبنا البروطا هنا البروطا حسبنا البروطا ديال 2017، حسبنا البروطا ديال 2017 هنا في ليكيزيسيون ديال لو ماتيريال. سي en juin 2016 l'entreprise a acquis un camion. يعني فين مشى شراتها؟ واش 2017؟ لا، شراتها في 2016. واش كنعرفوا البروطا ديال 2016؟ ما كنعرفوش البروطا ديال 2016. يعني الجواب اوتوماتيك هو دي. ولكن الا اعتبرنا هذيك البروطا اللي حسبناها هي ديال 2016 غادي اللي نحسبوا وغنلقاو راه كاين عندنا واحد لا فارياسيون ديال البروطا، عندنا واحد لا فارياسيون ديال البروطا وغنلقاو النتيجه، ولكن ما خاصكش تحسب ديجا، حيت الا حسبتي غتلقى غنلقى النتيجه، ولكن النتيجه خاص اصلا ما كاينش، حيت البروطا ديال 2016 ما عندناش. واش فهمتوا؟ بغيت نقول لكم حيت انا فاش حسبنا عطانا لي دوني ديال 2016 هي هما، ولكن شنو حسبنا البروطا ديال 2007. وباش نحسبوا البروطا ديال 2016 شنو خاصنا؟ ملي نحسبوا البروطا ديال 2016 خاصنا لي دوني ديال 2015. لي دوني ديال 2015 ما عندناش، يعني ما كنعرفوش البروطا ديال 2016. يعني ما نقدرش نحكموا هاد البروطا واش تغيرت ولا ما تغيرتش، يعني غندير دي، سا مارش. بالنسبه للكيسيون 6 sont pas considérés comme de revenus agricoles soumis à l'IR les bénéfices provenant. هادي كاينين في الكور ديالكم من بين هادو داخلين في لاغريكولتور. هاد ثلاثه داخلين في لاغريكولتور اللي هما اكسكلو دو شون دابليكاسيون ديال ليير اغريكول، سا مارش. اللي هما ليلفاج ديال لي شوفو و لابيكولتور و لافيكولتور، هما داخلين في زاكتيفيتي اغريكول وين هما اكزونوري من ليير اغريكول، سا مارش. بالنسبه لكيستيون 7 sont considérés comme de revenus salariaux. هادو تكونوا كتعرفوهم. pourvoir les rentes vigérant les avantages en nature ou en argent. وهما كلهم داخلين في سميتو في الحوايج اللي هي امبوزابل كنخلصوا عليها ليير سالاريال، ولكن لي طونتيم سبيسيو ما كنخلصوش عليهم ليير. حيت شكون كيشد هاد لي طونتيم سبيسيون؟ هما لي زورغان دو جيستيون ديال لا سوسيتي انونيم. مثلا ملي كيكون واحد لاسامبلي جينيرال، يعني واحد الجمع عام ديال لي زاسوسي كيديروا الاستدعاء ديال لي زورغان دو جيستيون ديال لا سوسيتي انونيم. وهادو اللي كيحضروا ما كيحضروش فابور، كيحضروا كتلقاهم ديجا هما دي كادر دي جيستيونير كيحضروا وكيتخلصوا على الخدمه ديالهم. هنا غنمشيو نحسبوا ليير سالاريال ونشوفوا هنايا
الامتحان، نشوفوا الامتحان البارتي ديال ليير، نحاولوا نقراو ونفهموا شنو كاين هنايا. نتمنى يكون هادشي باين بالنسبه لكم. عندنا هنايا، المهم نقرا لكم هادشي اللي كاين هنايا. الاغلبيه غيكون عنده الامتحان ديجا، عنده الامتحان ايماج ولا تكون عنده ورقه. عندنا صلاح هو واحد لو سالاري ماغي، عنده 3 ديال لي زونفون، واحد عنده 24 عام، واحد عنده 19، وواحد عنده 15. يعني واحد غادي نحيدوه بالنسبه لي ديدكسيون سور لو ريفوني، سور لي ديدكسيون ديال ليير. لو ريفوني سالير دو باز، غنعطيكم لي زانفورماسيون بزاف باش ما نطولش في الفيديو. سالير دو باز 7500، يعني يدخل في السالير ديالو. يعني عنده دي زور سيبلومونتير، المونطو ديالهم 2375. عنده بريم دو روندمون 1125. عنده بريم دو ريسبونسابيلتي 1210. عنده انديمنيتي جورنالي دو مالادي 1354. عنده فري دو ديبلاسمون 2200. عنده بريم دو ريسبونسابيلتي 1210. عنده فواتور دو سيرفيس 1500. كيخلص لا سينيسيس، عنده واحد لو روتريت كومبليمونتير ديال 350 باغ موا. عنده واحد لاسورونس جروب ديال 150. و كيشد هو شد واحد الكريدي باش يشري واحد لوجمون برينسيبال. هاد اللوجمون برينسيبال كيخلص دابا عليه لي زانتيري. كاين من هنا لي زانتيري حيت لو سوبرفيسي فات سميتو عندنا 96، يعني غادي يسترجع غير لي زانتيري القيمه ديالهم 513. سامارش. هادو هما لي دوني ديال هاد التمرين. نرجعوا نشوفوا كيفاش نديروا لا كوريكسيون. انا اول حاجه بالنسبه لليطاب الاولى، بالنسبه باش نحسب واحد السالير اللي هو نحسب واحد ليير سالاريال، كنبدا بالسالير بروت جلوبال. باش نحسب سالير بروت جلوبال غنحط السالير دو باز زائد لي زور سيبلومونتير زائد البريم دو روندمون زائد البريم دو ريسبونسابيلتي، لانديمنيتي دو مالادي، فري دو ديبلاسمون، الفواتور اللي هي واحد افونتاج اون ناتور. و كنحسب لا لوكاسيون فاميليال. لا لوكاسيون فاميليال بالنسبه للثلاثه الدراري الاولين كنحسب عليهم 200 درهم. من بعد الرابع الخامس السادس كنحسب عليهم 36 درهم. وما كنحسبش المراه بالنسبه لي زالوكاسيون فاميليال، كناخذ غير الدراري. سامرش. هو عنده ثلاثه، واحد عنده 24 عام، يعني ما بقاش غيشد عليه واحد يحيد عليه هاد لوكاسيون فاميليال، يعني كنحيدها. كنحيدوها يبقى عنده جوج ديال الدراري. كناخذ جوج كنضربها في 200 كتعطيني 400. كنجمع هادشي كلشي كتعطيني هاد لا مونطون. سامرش. ثاني حاجه كنمشي نحسب سالير بروت امبوزابل. من الجلوبال كنمشيو للامبوزابل. الامبوزابل هو الجلوبال ناقص لي زانديمنيتي دو مالادي جورنالي، فري دو ديبلاسمون. هاد لو فري دو ديبلاسمون خاصو يكونوا جوستيفي. في هاد الحاله هما جوستيفي، يعني غنحيدهم. ولكن ما قالش لي ما قالش جوستيفي، ما غاديش نحيدهم. هنا فري دو ديبلاسمون جوستيفي كنحيدهم. وكنحيد كذلك لا لوكاسيون فاميليال. يعني كناخذ هذا المونطو كنقص ليه هذا المونطو، كنقص ليه هذا المونطو ناقص هذا المونطو، كتعطيني السالير بروت امبوزابل. ça marche. نمشيو نحسبوا دابا السالير نيت امبوزابل. باش نحسب السالير نيت امبوزابل كنحيد الفري بروفيسيونيل. اشنا هو الفري بروفيسيونيل؟ كتعرفوا العلاقه، هو سالير دو باز، هو سالير دو باز، عفوا سالير بروت جلوبال، وكنحيد منه لي زافونتاج اون ناتور. كنحيد منه لي زافونتاج اون ناتور. ملي كنحيد لي زافونتاج اون ناتور كنضربو في 20%، كتعطيني هاد المونطو. سا مارش. كنحسب لا سينيسيس. لا سينيسيس كناخد ديما البلافون، كناخد البلافون كنضربو في لوطو ديال لي سينيسيس، كتعطيني مونطو ديال لي سينيسيس. اسورونس جروب ديجا معطيه بالنسبه للتمرين. هنا كنحسب لامون، كنحط هنا لي زانتيري، وكنحط هنا روتريت كومبليمونتير. سا مارش. كناخد هاد المونطو هو سالير بروت امبوزابل. سالير بروت امبوزابل كنحيد منه هادشي كلشي، كيبقى ليا السالير نيت امبوزابل. ملي كنلقى السالير نيت امبوزابل صافي راه ما بقاش حتى شي مشكل، صافي القضيه راه سهله. المهم كنحاول نشرح لكم بزاف باش ما نطولش في الفيديو بزاف. واللي عنده شي حاجه ما فهمهاش يحطها في الكومونتير ونحاولوا نناقشوها. هنا كناخذ المونطو اللي عندي هنايا، كنطبق عليه الباريم، كنضربو فوا لوطو المقابل، كنضربو فوا لوطو، كنحيد ليه لو سوم اديدويا، كتعطينا لير
بروت وكنحيد منه لي شارج دو لا فامي، كنحيد منه لو شارج دو لا فامي كتعطيني ليير نيت سا مارش. وغيخرج لك هاد المونطو. هاد المونطو هو الجواب ولا لو شوا ا، لو شوا ا سا مارش. كنمشي نحسب سالير نيت. سالير نيت هو سالير بروت جلوبال كنقص لي زالوكاسيون فاميليال، ليس لا سي عفوا لي سانيسيس، اسورونس جروب، لامو، لي بريليفمون، وكنحيد منه روتريت كومبليمونتير، وكنحيد منه ليير، كيبقى ليا سالير نيت. يعني هادو ديجا حسبناهم، كنحيدوهم من سالير بروت جلوبال وكتعطينا سالير نيت. يعني ما كاينش عندي في هاد الاختيارات يعني اوكان ريبونس دي ça marche. Sont considérés comme de revenus fonciers اللي كنعتبرهم لي revenus fonciers لي revenus provenant de location des propriétés agricoles، يعني في المجال اللي هو قروي و في المجال اللي هو حضري هو لا لوكاسيون ديال لي زيموبل ولا لي كونستركسيون. هادشي باين. يعني هنا لا لوكاسيون في المجال اللي هي قروي غورال، وهنا في المجال اللي هو حضري اوربان. وكيبقاو لك هنا برودوي دي بارتيسيباسيون يعني ديال لي ديفيدوند، يعني ما دخلش في داكشي اللي هو فونسيير. لا فالور لوكاتيف هنا اشنو قال لنا؟ لا فالور لوكاتيف دي موبل ميس بار لا بروبريتير غراتويتمون ا ديسبوزيسيون دو لور ديسوندر، يعني الاقرباء ديالو، الناس اللي كيجيوها با مو اختو. يعني الا عطيتي واحد البارتمان عندك وعطيتيها لي غراتوي ما كتخرجش عليها لير فونسيير سا مارش. هادي كاينه في الكور عندكم. دابا نمشيو نحسبوا هاد ليكزيرسيس هو اللي نقدر نقول صعيب شي شويه، خاصو شويه ديال تفكر شي شويه مزيان. هنايا هاد ليكزيرسيس كيبدا من هنايا. عندنا هاد لا سوسيتي بن علي. بن علي هو واحد لانتربرونور مقاول في اكادير. Vous contactez pour les élaborer sa déclaration fiscale au titre de l'année 2017. Il vous fournit les informations suivantes. L'entreprise Ben Ali donne les propriétés imposables selon le régime de revenu net réel, يعني les RNR. Il les dégage. نشوف هاد البارتي الاخرى كاينه هنايا. يعني هنا نحسبوا لير جلوبال، نحسبوا لير جلوبال. عنده واحد انتربريز، اول حاجه عنده واحد الانتربريز. هاد الانتربريز دات واحد البينيفيس كونطابل. هاد البينيفيس كونطابل اللي هو 152400 درهم. عندها دي زيتاد كونطابل ديال 2017 خرجوا لنا ان كاين عنده واحد الشيفر دافير. هاد الشيفر دافير ما عنديش نديرو ليه والو. اي دي ديفيدوند، يعني لا ديفيدوند اشنو كندير لهم؟ كندير لهم لا ريانتيغاسيون سا مارش بواحد المونطو اللي هو 6500 عفوا. وعنده امورتيسمون دون ايموبيليزاسيون لوي. اشنو كيبان لكم هنا؟ تكري واحد ليموبيليزاسيون، يعني ماشي في لا بروبريتي ديالك كريتيها، درتي له لوي كريتيها، ولكن الا كريتيها واش عندك الحق تحسب عليها لي زامورتيسمون؟ لا، حيت ماشي ديالك. يعني ندير لها حتى هي لا ريانتيغاسيون. عندها بروفيزيون، عندها بروفيزيون في لي كونت ديال بروفيزيون بور كليون دوتوز. يعني هنا واحد لا بروفيزيون نو انديفيدياليزي، ماشي انديفيدياليزي. خاص بالنسبه لهاد لي بروفيزيون بور كليون خاص يقول لك بروفيزيون بور كليون عالي حماد بيتا الفا، يعني خاص يكون بريسيز يقول لنا اش من سوسيتي. يعني هنا خاص نديرو لها حتى هي لا ريانتيغاسيون. يعني الا بغينا نحسبوا اول حاجه ونكملوا التمرين ابخي نمشيو ديريكت لا كوريكسيون. يعني اول حاجه عنده واحد الانتربريز اللي خاص نحسبوا عليها واحد لو ريزولطا فيسكال سا مارش. بالنسبه لبن علي ديسبوز اوتر سورس دو ريفوني. عنده هو بروبريتير ديال واحد لي موبل، وهاد لي موبل كيكريها بواحد المونطو. في 2017 كراها بواحد المونطو ديال 130000 درهم، 130000 درهم. وبن علي خلص، هو خلص هاد الحوايج لي زامبيي relatif aux factures de l'eau et de l'électricité. يعني مثلا واحد خرج وما خلص ليه الضوء والماء وهو خلصهم، وخلص كذلك لي غارديناج. هادشي كلشي خلصو ب 4200. يعني ملي انا نمشي نحسب هاد لو ريفونو ديال مسيو بن علي، انا ناخذ داكشي اللي شد، انا نحيد داكشي اللي عطا. يعني في لو ريفونو فونسيير كناخذ المونطون، كنحيد لي شارج اللي خلصهم البروبريتير، كنزيد ليها لي شارج اللي خلصهم لو لوكاتير هذاك اللي كاري سا مارش. وعنده كذلك واحد التيران في المجال اللي هو غورال في القراوي كيكري
في هذاك في 2017 ب 35000. يعني نتايا ندخلها في لو ريفونو فونسيير. يعني عندي جوج ديال الحوايج غندخليهم في لو ريفونو فونسيير. غنمشي لو ريفونو اللي هو كابيتال ايموبيليي، عنده دي زاكسيون. بالنسبه لي زاكسيون راه هما اكزونيري، ما كتخلصش عليهم ليير، حيت كتخلص عليهم ديجا واحد تي بي ا، واحد لو روتوني على سوق ديال 15%. وعنده كذلك لي زوبليغاسيون. هاد لي زوبليغاسيون عندهم واحد المونطو ديال الربح لي زانتير ديال لي زوبليغاسيون 26300 دي زانتيري نيت، يعني خاصني نردهم بروت. سا مارش. يعني ملي غنمشي للكوريكسيون، شوفوا الكوريكسيون هنا باش نحسب الريزولطا فيسكال سهله. كناخذوا الريزولطا كونطابل، هنا ديديكسيون بالنسبه لي ديفيدوند، حيت لي ديفيدوند خلصتي عليهم واحد تي بي ا ديجا، خلصتي عليهم واحد تي بي ا. لا تي بي ا هي ليبوراتوار دو ليس، مي كتخلصش ديجا شي ضريبه على هاد لي ديفيدوند. سا مارش. كنحيدهم، هي واحد لو شارج نو امبوزابل، ما كنخلصش عليه على هاد لو برودوي، واحد البرودوي نو امبوزابل كنحيدو. ديديكسيون بالنسبه لامورتيسمون دي موبيليزاسيون لوي، يعني انت كريتي موبيليزاسيون حيدتي عليها لي زامورتيسمون. لا، باش تحيد لي زامورتيسمون خاص تكون لي موبيليزاسيون ديالك، يعني كندير لها لا ريانتيغاسيون. والبروفيزيون بور كريونز ني با بريسيز، ما قالشناش من الكليان، يعني خاص حتى هي ندير لها لا ريانتيغاسيون وكنلقاو لو ريزولطا فيسكال. سا مارش. ملي حسبنا عقلوا لي على هاد لو ريزولطا فيسكال، عقلوا عليها. سا مارش. هنا نمشيو لو ريفونو فونسيير. بالنسبه للمجال الحضاري كناخذ المونطون اللي جدو، المونطون اللي جدو كنقص داكشي اللي خلص، يعني لو ريفونو ديالو ديال لا لوكاسيون كنحيد عليه ناقص لي شارج اللي خلصهم البروبريتير. نورمالمون كنحيد واحد لاباطمون ديال 40%، يعني باش نبقى ناخذ هذا المونطون نحيد 40% وناخذ هذا المونطون حتى نقص ليه هذيك 40%. كناخذ نيت هذا المونطون نيشان كنضربو في 0.6، يعني 60%. سا مارش. يعني بحال حيدت لاباطمون. سا مارش. وكيبقى لي هذا المونطون. كنمشي للمجال اللي هو قروي، كناخذ هذا المونطون حتى هو، ولا كنحيدو عليه لاباطمون. في الاول ما كانش كنحيدو عليه لاباطمون، ولكن دابا كنحيدوه كنضربو في 0.6. سا مارش. يعني بحال حيدنا لاباطمون كيعطينا هذا المونطون، يعني توتال ديال ريفونو فونسيير اللي جمعنا هذا مع هذا عطينا هذا المونطون. سا مارش. المهم بالنسبه لي كالكول عاود فيريفي لي كالكول اللي كان شي خطا ولا شي حاجه قولوها في لي كومونتير. بالنسبه للكابيتال ايموبيلي، بالنسبه برودوي دي زاكسيون هما اكزونوري. بالنسبه لي زانتيري دو زوبليغاسيون هما نيت، خاص نردهم بروت. باش نردهم بروت كنقسمهم على 0.8 كنردهم بروت. سا مارش. التوتال ديال لي كابيتال ايموبيلي هو هذا، يعني خاصني نحسب لو ريفونو جلوبال. لو ريفونو جلوبال هو ريزولطا فيسكال زائد التوتال ديال لو ريفونو فونسيير زائد التوتال دي كابيتال ايموبيلي. سا مارش. كنجمعهم كتعطيني لو ريفونو جلوبال. دابا غنمشيو نحسبوا ليير. لو ريفونو جلوبال ديال بني عليه هو هذا، كنحيد عليه ديديكسيون سور ريفونو، حيت ديجا الا رجعنا ليكزارسيس ديجا كيخلص واحد هنا. بن علي est marié, père de 3 enfants et il consiste en assurance de retraite ديال 3000 درهم تريمستريالمون، يعني كل 3 شهور. يعني هذيك كل 3 شهور غنحيدها كوم ديديكسيون سور ريفونو. هي هذه كنضربها في 4 حيت تريمستريال شحال من تريمستر كيكون في العام. 4 ديال لي تريمستر 3 شهور 3 شهور 3 شهور، يعني كتولي 12. يعني عندي 4 ديال لي تريمستر. المونطو ديال 3000 في 4 كتعطيني هذا المونطو. كناخذ الريفونو جلوبال كنحيد منه ديديكسيون سور ريفونو كتعطيني لو ريفونو نيت امبوزابل. هذا لو ريفونو نيت امبوزابل كنطبق عليه الباريم. غتشوفوا الباريم اخر ترونش، هذا كاين في اخر ترونش كنضربو في 0.38 كنقص منه السوم اديدوير اللي هي 24400 كتعطيني ليير بروت. كنقص منه شارج دو لا فامي، هو بير دو 3 انفون، يعني ماري بير دو 3 انفون، يعني هو عنده 3 ديال الدراري والكونجوان ديالو، يعني 4 فوا 360 كتعطيني ديديكسيون سور ريفونو، ديديكسيون سور امبو اللي هي شارج دو لا فامي كتخرج ليها ليير نيت هو 93577. بالنسبه لي ريبونس غتلقاو المونطو ديال الريزولطا فيسكال هو بي. بالنسبه للريفونو جلوبال هو سي. وبالنسبه ليير لامبو نيت جلوبال هو بي. سا مارش. نمشيو لا كيسيون 14. sont considérés comme de revenus professionnels. Le revenu provenant de location de l'état meublé هو des revenus fonciers. بالنسبه للرevenu provenant ديال l'agriculture هما des revenus
اللي هما اغريكول وما كيتخلصش عليهم ليير اغريكول حيت هما اكزونوري. بالنسبه لي ريفوني بروفونون دا ابيكولتور نفس البلان بي او دي بحال كيبقى لنا السي اللي هو لو ريفوني ديال لي زيكزارسيس دون بروفيسيون ليبرال، المهام الحره بحال المحامي بحال الاكسبير كونطابل بحال الكونطابل العادي بحال يعني سي. كيبقى لي جا 14 هو سي سا مارش. بالنسبه ل 15 سون اوبليغاتوارمون باسيبل اليس. عندنا لي سوسيتي دي في هما ما كيخلصوش ليس باينه. Les établissements publics et autres personnes morales qui se livrent en exploitation ou des opérations à caractère lucratif. يعني ماشي اي واحد عنده واحد لو كاركتير لوكراتيف ضروري غيخلص ليس، كاين اللي عندهم لو كاركتير لوكراتيف وكيخلصوا لير. لا سوسيتي اون نوم كوليكتيف وفيها غير لي بيرسون فيزيك، اي شركه فيها غير لي بيرسون فيزيك كتخلص لير ما كتخلصش ليس. كيبقى لنا دي اللي هما لي سوسيتي دي كابيتو اللي هما اوبليغاتوارمون كيخلصوا ليس. هنا واحد ليكول بريفي دونسينيومون سوميز دون سا كاتريام اكزرسيس اليس او الير اوتو. الا كنهضروا على ليس هي كتستافدوا من واحد لو طو ريدوي اللي هو 17.5 لمده 5 سنين. يعني هي كتكون عندها لا بوزيسيون اوتو ريدوي طومبورير واحد 5 سنين الاولى كتستافد من هاد لافونتاج كتخلص غير 17% بالنسبه لوطو ديال ليس. بالنسبه ملي كتخلص ليير عندها عاوتاني واحد لافونتاج وكتخلص 20% لمده 5 سنين. يعني لامبوزيسيون اوتو ريدوي طومبورير سا مارش. غتقول لي ليس ليا واش كتخلصهم جوج؟ ما كتخلصهم جوج، يا اما كتخلص ليس يا اما كتخلص ليير. هي مثلا تكون كتخلص ليير ولكن الا بغات دير اوبسيون تخلص ليس كتخلص ليس وكتخلصو بلوطو ريدوي سا مارش. هنا quelles sont les charges doivent être réintégrées au résultat comptable pour obtenir le résultat fiscal. شنو هما الحوايج اللي خاصنا ندير لهم لا ريانتيغراسيون باش نلقى لو ريزولتا فيسكال؟ هادو باينين. لي زاكونت بروفيزيونيل، لي زاجون بونكير لا، بالنسبه للبروفيزيون بو غارونتي باينه، وبالنسبه لي طونتيم اوردينات هما كندير لهم في لا ريانتيغراسيون، ولكن اللي عندك لي طونتيم سبيسيون ما كدير لهم والو سا مارش. بالنسبه ل 18 كنتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. بالنسبه ل 18 كي البرودوي دوف être déduits de résultats comptables pour obtenir un résultat fiscal. Le produit accessoire ما كندير لهم والو. les produits exceptionnels يعني les produits non courants ما كندير لهم والو. les bons de liquidité reçus كندير لهم la réintégration ou les produits des actions اللي هما بحال بحال. بالنسبه للكيستيون 19 خاصنا نحسبوا لا كوتيزاسيون مينيمال، وحتى هاد السؤال عاوتاني فيه القوالب، يعني خاص الامتحان تردوا البال مزيان. اشنو عطانا هنايا؟ عطانا la vérification de la comptabilité d'une société anonyme permet de relever les produits suivants en dirham et en hors taxe. عندنا chiffre d'affaires total، يعني هاد chiffre d'affaires total 35,465 ألف دون، يعني الدخل ديالو كاين واحد chiffre d'affaires ديال لا فارين ديال السكر وديال الزيت، يعني فارينه والسكر والزيت هما دي برودوي دو بروميير نيسيسيتي، ولو طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال ديالهم هي 0.25%، 0.25% ماشي 0.500. يعني غنحيدهم في الاول ونحسب عليهم هما غير واحد لو طو ديال 0.25%. سا مارش. هادشي بالنسبه لو شيفر دافير. وكاينه لا لوكاسيون القيمه ديالها 456 ألف. برودوي دو بارتيسيباسيون يعني دي ديفيدونز، بالنسبه لي ديفيدونز ما كنخلصش عليهم، ما كنطبقش عليهم لا كوتيزاسيون مينيمال، ما كيدخلوش في الحساب. برودوي بروت فينانسيا امبوزابل المونطو ديالو هو هذا 89,500 حتى هو كيكون داخل في الحساب. بالنسبه هنا قال لي بروت، يعني كل عطاني خاصني نردو بروت، ولكن هنا عطاني ديجا بروت يعني ما نديرش ندير له والو. وبالنسبه للبرودوي اكسيبسيونيل حتى هما ما كندخلوهمش في الحساب سا مارش. يعني تولي عندي لا فورمول هي هادي. الشيفر دافير توتال كنقسم له ديال الفارينه ديال السكر وديال الزيت، وهادو كنردهم ثلاثه لهنايا، هذا وهذا وهذا كنردهم لهنايا كنحسب عليهم 0.25%، حيت لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي لو طو ديال لا كوتيزاسيون مينيمال هي 0.25%، وكنحيدهم من توتال من الشيفر دافير توتال، كنحيد فيه ديال الفارينه ديال السكر وديال الزيت، وكنزيد ليه لا لوكاسيون و لي برودوي
فينونسيير اللي هو بغوت كنخليه ما كندير ليه والو، كنحطو هنا. كون كان النيت خاصني نحطو هنايا ونقسمو على 0.8 باش نردو يولي بغوت. كون كان النيت ولكن هو بغوت كيبقى هكا، يعني كنحسب هذا ب 0.5% وهذا ب 0.25%، كتعطيني هذا المونطو، وهذا المونطو هو بي. كنتمنى انكم استفدتوا في هذا لا فيديو، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يستافد. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي، وما تنساوش تدعموا لاشين بلايك وبارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يستافد. بون كوراج، الله يعاونكم، خدموا مزيان وان شاء الله تجيبوا نقط مزيانه في هاد لاباج. الله يعاون.